الأحد 28 آب، 16 سائق وسائقة بالجولة النهائية لل Cross Kart Challenge بين ثلاث دول، لبنان، قبرص والأردن، على حلبة مزار Motor Park كفردبيان، لحد 4 بعد الظهر، مباشرة على LBCI من تنظيم ال ATCL.